السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كي دايرين الميمات؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ سمحوا لي على الغبور، غير الوقت والله الا كان خسر ليا البنات التليفون، هذاك الشيء علاش ما صورت معاكم العيد. صورت بالحق كلشي الاجواء ديال العيد صورت، ولكن ملي مسحت التليفون كلشي مشى ليا فورماطيتو، هذاك الشيء علاش. المهم غادي نشارك معكم دابا. شوفوا البنات، وريتكم القاعة ديالنا تبارك الله وما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. شوفوا تبارك الله الكبيرة ديال البنات، الدرا بلديه، ما كنديروش الدرا الرومية، كنديروا الدرا بلديه تبارك الله. والبنات البداز، الصيكوك، المحراش، ضروري العروبية لما كانش فيها الدرا ما كاينه حتى شي حاجة. بالمناسبة تنقول البنات القدام وجدات كنقول لهم مرحبا والف مرحبا في القناة البنات. المهم اللي عجبو الفيديو غادي يعجبكم ان شاء الله، غير كملوه حتى الاخر. هذاك الشيء علاش البنات مثلا كنعتذر ما كنلوحش فيديوهات بزاف، والله الا راه مشكلة عندي في التليفون ما تيبغيش يصور ليا، وكيصور ليا لقطات الفيديوهات قصار. هذاك الشيء علاش بقيت كنحاول معاه ان شاء الله حتى تصايب، بقيت كنمسح في الفيديوهات وداك الشيء، والحمد لله دابا تصايب. القيطون البنات ضروري عندنا القيطون، خاصنا نديروه على حساب الشمس والبارد، تبارك الله تيكون زوين، تيلقى لينا على الشمس. واي كركور ديال سميتو ديال الذرة تنحولوه ليه، تنخدموا على خاطرنا واخا نبقاو حتى ل 12. شوفوا تبارك الله صايبناه غير بالخيش، ما نقولش لكم كيضرك تبارك الله على الشمس. هادو الصنادق البنات كله كيحط صندوق وحده وتا كنعمرو عاد كنديو. كنوريكم البنات الذرة، شوفوا تبارك الله مزينات والله الا الحمد لله، حمدنا ربي وشكرنا على هذا العام، جات تبارك الله الذرة، اللهم لك الحمد. واللي بغاتها البنات حقا من الذرة مرحبا. هذا هو البنات الحمير الحمير حاشاكم، كله كيقول الحمير، كاين اللي كيقول مشاش، حنا تنلعبوا عليهم. اللي كيلقى الحمير بزاف هو اللي كينوض يفرغ الصنادق، الخاسر يا ربي الخاسر هو اللي كينوض يفرغ لينا الصنادق. باش كنتعامروا على الذرة دغيا كنحيدوها. والبنات بغيت وسط القاعة وتنوريكم دابا. حنا يلاه صيدنا النص، يلاه لخمنا النص، باقي لنا النص الاخر. ايوا مع المعاونه وداكشي دغيا نحيدوه. الحمد لله كتكون هاد الوقيته ديال العطلة جاتنا البنات واحد الخريجه، يلا معانا. المهم البنات والله الا ما كنا حانين مضانين بهاد الخريجه، غير واحد السيد الله يخلف عليه، ايوا كان دايزو العائلة ديالو، قال لنا عاودوا معانا، جينا غسلنا حالتنا وجينا مع الموسم تبارك الله. ما نقولش لكم هذاك الشيء غزال تبارك الله وما شاء الله. هذا غير حدانا هنايا في الدوار، ما بعيدش بزاف تبارك الله وما شاء الله، مزوينات والله الا. الخيل اختي، شكون اللي ما كيبغيش الخيل؟ الواحد يخرج الوليدات ويدخل الجو يعني الحسن السيدي احمد الحلي. تبارك الله عليكم وشكرا لكم على الجميع، ومساء السعادة والفرحه والخير والخير. وتفرج مع راسك. شكرا للسي عبد الله بن بوي وتبارك الله على الفرسان جمعية شباب التكلة بعمالة سيدي قاسم، تبارك الله عليكم. الان الجمهور المنتمي او هو الهناوه اللي كيعجب وسط المحرك، هذه كلها يعني تعابير ديال الفرح. فشكرا السي عبد الله بن بوي. هاد العبد اللي داز دابا سميتو حجر الواد. حجر الواد. على الموسم وخرجنا ندورو واحد شوية في البحر، ولكن البنات والله الا عرفتي مسؤولة، ولكن خسارة جات العشية، ولكن خرجتنا ما كملاتش. الدار عيطوا لينا وقالوا لنا نرجعو بان جاو الناس وخاصنا ضروري نمشيو. باقي ما ضربنا في الموسم ما والو، ولكن اش غندير، الناس هما الاولين، وقلت ضروري نوريكم البحر قبل ما نمشيو. الله ديك الريح اللي نقا والجو في العشية عرفتي كيكون زوين. ما كتسخيش نمشي من حداه. ايوا البنات نطلعوا في الدار ان شاء الله. هانتوما البنات احنا جينا للدار، لقينا عدوستي مسكينه قاديه مقطعه الشوا مرقداه، طيبة البصله، هذه الكبده والقلب والطيحان ومجداهم. ايوا قالك تما بغاو الحوت، باغينو تا هو مشوي. المهم غادي نشوي ليهم الحوت هو الاول عاد باش نشوي ليهم اللحم. تبارك الله والله الا دروني يديا شحال عمرت القطبان كاملين باش يجوني ساهلين. وصايبت البنات الزعلوك وصايبت الخضرة، انا عمرت الهوسي تبارك الله دغيا تنقضيو. ايوا بديت كنشوي ليهم البنات في الحوت، رشيت عليه الملحة مزيان، عرفتي بالملحه تيجي بنين. وما نقولش لكم حنا ضاربنا برد البحر، حنا جايين جيعانين. مشاو زادوا 2 كيلو ديال الحوت اخرين، خافوا ما يشبعوش واقيلا. والله الا 4 كيلو تبارك الله ديال الحوت. وجابوا المناضه هادي البصله ضروري معشي، تيبغوا عندنا الدار بصله. شوية البنات طابت الاولى نعطيوها الرجالة وعاد نشوي وحده اخرى للعيالات. والله الا جايين عيانين ولكن ماشي مشكل، مرحبا بالضياف. تيجي عندك غير العزيز وما كيلقى منك مقاله. والله الا شوية جوج شويات الاولين غادي نحيدهم وغادي ندير اللحم تا هو نشوي ليه باش نعطيه ليهم، عاد نرجع للحوت. هذا شوية كبيرة باش تهز ليا بزاف، ما نبقاش كل مرة نشوي شوية. ايوا وريتكم الحقيقة ديالنا. تنشوي غير في المرح، عارفين في العشية تيكون الحال بارد. كنتمنى البنات انه يعجبكم هذا الفيديو، وما تنسايش البنات like وشي commentaire زوين بحالكم، واللي باقي ما مشتركش يشترك في القناة فضلا وليس امرا. ونتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله.